لو نفسك في غدا سهل وسريع وطعمه يجنن وما تحتاجيش تقفي كتير في المطبخ فالفيديو ده علشانك. هنعمل مع بعض النهاردة المكرونة بالصلصة بتسبيكة المحلات، وكمان معاها البانيه المقلي المقرمش من بره وطري من جوه. واوعدك بعد الفيديو ده مستحيل الكفر الخارجي للبانيه يفك منك، وكمان مش هتحتاجي تاكليه تاني من بره علشان التتبيلة المميزة اللي هنعملها مع بعض. لو اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وما تنسيش تعملي لايك للفيديو ده. ويلا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، ونبتدي بالمقادير على طول. معايا كيلو من الصدور، غسلتها كويس جدا بالمية والدقيق، وكمان بحط عليها معلقة طحينة كده علشان الزفارة. الصدور عندنا بتكون صغيرة شوية وسميكة، فأنا بحب أديها دقة كده وخبطة، يعني بالجزء الناعم مش بالجزء اللي هو الخشن، علشان تتفرد معايا شوية وقطعة البانيه تبقى رقيقة شوية، لأن القطعة عندنا بتكون سميكة. هديها خبطة بسيطة، المهم ما تتقطعش منك، خدي بالك يعني، شايفين اتفردت مني وفي نفس الوقت مش متقطعة ولا فيها أي حاجة. دقة بسيطة كده لكل قطعة عشان تتفرد، لأن البانيه طبعا هيكش شوية لما يستوى في الزيت، فأنا بحب أعمل الخطوة دي. لو انتي قطع البانيه بتاعتك الشرايح بتاعتها رقيقة كده ومفرودة مش محتاجة طبعا تعملي الخطوة دي. يلا بينا بقى نجهز التتبيلة. البولة بتاعتي هنزل ببصلتين كبار معصورين، هاخد المية بس بتاعت البصل، انما التفل لا. لو البصل مفيش فيه مية حطي عليه ملح شوية ينزل ميته. وهضيف برضو 2 بيضة، بيضتين كده. انا هعمل التتبيلة كلها على بعض. التتبيلة دي هتوفر معاكي اطباق كتير ومجهود كتير ومواعين كتير. البانيه بيتعمل في اطباق كتير، لا احنا هنعمله في طبقين بس. نزلت هنا ببيضتين، الكيلو ليه بيضتين، والملح وفلفل اسمر، وهقلب بقى المكونات بتاعتي دي كويس خالص واخلط البيض، ونشوف بقى هنضيف ايه. البانيه انا بحب اعمل الخلطة كلها والتتبيلة كلها مرة واحدة. اهم حاجة لتتبيلة البانيه مية البصل. بودرة البصل لا ما تغنيش خالص عن مية البصل. انزل بقى بنص كوباية من اللبن اللي هو الحليب، والمفروض انزل بكوباية من الزبادي. انا ما كانش عندي كوباية من الزبادي، ضفت نص كوباية من اللبن الرايب، ده بديل ليه حلو جدا عشان الطراوة. ونص ليمونة هعصرها كده. هقلب بقى كل المكونات دي، والمفروض ان انا هضيف كوباية من الدقيق بس انا نسيتها. هنزل بالفراخ الاول وبعدين هضيف هرجع اضيف الدقيق تاني. نزلت برضو بمعلقة كبيرة هنا من بودرة البصل، بتدي طعم حلو وبتعزز النكهة بتاع التتبيلة، بس طبعا زي ما قلت لكم ما تغنيش عن مية البصل. مية البصل من أساسيات تتبيلة البانيه. شايفين أنا هنزل كده بكمية البانيه بتاعتي، وبعدين هفتكر إن أنا ما حطيتش الدقيق هضيفه تاني. كوباية إلا ربع كده من الدقيق على الخليط بتاعنا ده. القوام بتاعه بيبقى عامل زي الطحينة كده شوية، لا خفيف ولا تقيل. انا هضيف كمان شوية من الدقيق، يعني انا بقلب كده بالتدريج وبضيف. الخليط السمك بتاعه ما يبقاش سايل ولا يبقى تقيل قوي، اظبطي السمك بتاعه عشان يلزق على البانيه. هسيبه بقى في التتبيلة دي ليلة كاملة، ده الافضل يعني. لو مستعجلة مش اقل من 3-4 ساعات. هنا خلاص هسيبه بقى في التلاجة، ونروح نحضر المكرونة بتاعة المحلات. لو لسه مكملة معايا الفيديو لحد هنا يلا روحي اعملي لايك. حلة على النار فيها الزيت، هنزل بفصين توم مفرومين وعليهم رشة من فلفل اسود. هستنى كده التوم يحمر معايا ياخد لون ذهبي فاتح. انا بحمره شوية. التوم علشان يظبط معاكي الصلصة لازم تحمريه شوية، يبقى كده لونه جميل. شايفين اللون بتاعه مظبوط ازاي؟ خلاص هو جاهز معايا كده. نص كيلو بقى طماطم هضربهم في الخلاط وهصفيهم، وهنزل بيهم على التوم على طول. انا بحب اصفي الطماطم، يعني لو انتي ما بتحبيش براحتك، بس هو علشان الصلصة تبقى مظبوطة والسمك بتاعها يبقى مظبوط لازم نصفيها من اي بذر او قشر. اصفيها بقى معايا كويس. وطبعا زي ما انتوا عارفين الطماطم عندنا لونها مش احمر قد كده. هضيف معلقتين كبار من الصلصة الجاهزة علشان اظبط اللون، يعني هي بتدي طعم حلو وبتظبط معايا اللون. ومكعب كده من مرقة الدجاج، طبعا تقدري تستغني عنه بس هو ده بيظبط بصراحة طعم المكرونة والقوام بتاعها ولون.
هسيبها على جنب بقى تتسبك معايا، هضيف ليها ملح واسيبها على جنب تتسبك معايا ونشوف المكون السري بتاع المحلات. هجيب طاسة على النار ومعايا بصلة صغيرة او متوسطة بس مفرومة ناعم جدا، هحمرها كده زي البصل بتاع الكشري المصري. ايوه هو ده السر بتاع المحلات، السر الصلصة الغامقة التقيلة اللي الناس كلها بتحتار في طعمها وجمالها. هحمرها معايا لغاية ما توصل كده لغاية اللون ده، شايفين زي البصل بتاع الكشري المصري بالظبط. خلاص هي كده جاهزة معايا، هصفيها وهخليها بقى تنشف كده على مناديل مطبخ. انتوا هتحسوا ان اللون غامق شوية في التصوير، لكن هي مش غامقة بالشكل ده، هي غامقة قوي في التصوير عشان بس المنديل ابيض. تتصفى خالص من اي زيوت وتبرد وتنشف معايا، وبعدين هضيفها في اخر خطوة للصلصة. يعني خلاص الصلصة اتسبكت معايا بالشكل ده، هضيفها بقى واسيبها تاخد غلوتين اتنين بالظبط وهطفي البوتاجاز. اوعي تحطي البصل ده من الاول، لو حطيتي البصل المحمر ده في التسبيكة وهي بتتسبك من الاول، الصلصة هتبقى لونها اسود، هتبقى غامقة جدا جدا. احنا عايزين تتقل القوام بتاع الصلصة وتدي اللون الصلصة الغامق الجميل والطعم كمان الجميل بتاع المحلات، فلازم تتحط في الخطوة الأخيرة. دي المكرونة سلقتها معاكم قبل كده مع بعض كذا مرة، جاهزة معايا. أنا بسلقها بنسبة 80% وتكمل بقية السوا بتاعها مع الصلصة عشان الطعم يبقى غني. هنزل كده بالصلصة بتاعتي، شايفين ما شاء الله القوام بتاعها عامل ازاي، تقيلة ولونها أحمر وجميلة جدا، مش قادرة أقول لكم الطعم بتاعها خطير ازاي. البصل اللي احنا ضفناه أولا مش بيبان، لو انتي مقطعة البصل كبير شوية بعد ما يبرد كده هتفرميه بإيدك، هتكسريه كده بإيدك علشان ما يبانش منك، ده لو انتي مقطعاه كبير. أنا بالنسبة لي هو كان مبشور فهو ما بانش ولا حاجة وكان ناعم معايا واختفى خالص في الصلصة. شايفين القوام، شايفين شكل المكرونة تحفة ازاي. انا بقى بسيبها كده شوية 10 دقايق ربع ساعة تكمل تسويتها على البوتاجاز. يلا بينا بقى نحضر الكفر النهائي للبانيه. معايا بقسماط ناعم، الافضل ان هو يكون لونه فاتح علشان البانيه ميغمقش مننا. بقسماط ناعم، يعني بقسماط بس، انا مش بحط عليه اي اضافات، ممكن تستخدمي فيجيتار، ممكن تستخدمي اي نوع تحبيه، بس انا بستخدم بقسماط بس لان انا متبله البانيه بتاعي تتبيله كويسه جدا، ويعني مش محتاج اي توابل خالص. انا مش بحب اضيف بابريكا علشان بتغمق اللون بتاع البانيه وبتخليه يتحروق شويه، فانا مش بضيفه بصراحه. لو انت ضفتيه ضيفيه بقى بكميه بسيطه علشان زي ما قلت لك بيخلي البانيه يغمق بسرعه وياخد لون بسرعه جدا. شايفين ما شاء الله التتبيله لازقه على قطع البانيه. انا بحط كده البقسماط وبضغط جامد على القطع معايا، لازم تضغطي كده جامد علشان البقسماط يمسك في البانيه وما يخلعش، يعني ما يتخلعش منه خالص في التسوية في الزيت. وكمان في حاجة مهمة جدا هقولك عليها واحنا بنقلي البانيه، من الحاجات المهمة برضو اللي ليها سبب كبير جدا في ان البانيه يفك منك، يعني خطوة غلط جدا الناس بتعملها بصراحة بتكون سبب في ان البانيه يفك منك. البانيه والمكرونة طبعا دي أكلة أول 3 سنين جواز، فلازم نظبطها يعني ولازم تطلع معانا حلوة جدا. شايفين أنا بضغط عليه ازاي. خلاص أنا كده هخلص الكمية كلها مرة واحدة، ممكن لو انت حابة تحطيها في الفريزر براحتك بس أنا بستخدمها على طول. وممكن كمان نفرزها زي ما عملنا في فيديو التفريزات مع بعض. أجيب بقى الطاسة بتاعتي وهحط فيها زيت غزير واستنى ان هو يسخن كويس وهنزل بقطع البانيه بتاعتي. شايفين أهم حاجة الزيت يكون غزير علشان النتيجة تبقى كويسة. وما تحاوليش برضو تملي المقلاية بتاعتك او الطاسة علشان درجة حرارة الزيت ما تنزلش، يعني قطعتين بقطعتين يعني افضل شيء، ما تكتريش عن كده. الخطوة المهمة اللي انا بتكلم عليها بقى ايه، ان بلاش يا جماعة تفضلوا طول ما انتوا بتحمروا البانيه او بتقلوه تفضلوا تقلبوه يمين وشمال، تقلبوه فوق وتحت، تفضلي تقلبي فيه. كتر التقليب فيه بيخلي الكفر يقع عليه، لو انت لازقاه بصمغ هيفك. شايفين انا حطيته ما باجيش جنبه نهائي خالص ولا بقلبه غير لما بياخد لون من تحت وبحس ان هو خلاص ابتدى يشد معايا.
بعد كده بقلبه على الجنب التاني، انما اول ما احطه اديله ثانيه كده واقلبه على طول، ده غلط جدا. لو انتي عامله ايه في التتبيله هتفك منك والكفر هيقع منك. بطرف كده المعلقه تبصي كده بصه تشوفي اخد لون من تحت تقلبيه، ما اخدش لون تسيبيه زي ما هو. شايفين؟ انا هبتدي اقلبه علشان يكمل تسويه من الجزء التاني. بصراحة يعني دي الطريقة أحسن طريقة. البانيه بصراحة طعمه حلو ومتبل، ومستحيل لو انت عملتيه بالطريقة دي يفك منك أبدا. الكفر بيبقى لازق على اللحمة بتاع البانيه ومستحيل يفك منك. كتر التقليب بيخلي الكفر بتاع البانيه يقع منك. خدي بالك من الخطوة دي. وبعدين احنا بنكون معللين النار ياخد لون كده ويقرمش. يعني ههدي النار عن الأول شوية صغيرين، بحيث إن هو يستوي كويس ويكمل تسويته. اوعي يكون النار هادية معاكي من الأول. لو النار هادية معاكي من الأول البانيه هيبقى طري. لازم النار تبقى فوق المتوسط شوية علشان ينشف معاكي ويقرمش ويبقى طعمه جميل. البانيه والمكرونة من الأكلات الحلوة اللي الناس كلها بتحبها، والأكلات السريعة. 20 دقيقة بالظبط وهتكوني مخلصة الأكلة كلها، مش بتحتاج وقفة في المطبخ ولا مجهود. شايفين ما شاء الله لون البانيه طالع تحفة ازاي؟ وعملنا أحلى طبق مكرونة بالصلصة المحلات، والله زي طعم المكرونة بره بالظبط. مستحيل تفرقيه عن طعم المكرونة من بره، بل أحلى وأنضف كمان. المكرونة مستوية جدا وفي نفس الوقت مش مهرية، والصلصة ماسكة على قطع المكرونة. أنا عايزة أقول لكم إن هي أصلا المكرونة باينة فاتحة في التصوير، يعني علشان التصوير هي باينة أفتح من الحقيقة. انتي لما تعمليها هتلاقيها لونها أحمر معاكي جدا وشكلها تحفة. يعني طبق المكرونة لوحده من غير البانيه مغري فوق ما تتخيلي. طريقة سهلة وبسيطة ومش بتاخد وقت. زي ما قلت لكم في 20 دقيقة هنكون مجهزين الغدا. حر الصيف مش محتاج وقفة كتير في المطبخ، ومعانا أحلى طبق بانيه ممكن تعمليه. البانيه مقرمش من بره وطري وجوسي كده من جوه، ومستحيل الكفر يعني يقع من عليه خالص. هنفتح كده واحدة مع بعض وهنقطعها بالسكينة وهوريكم قد ايه الكفر ماسك ومتماسك، ويعني مش قادرة اقول لكم ما شاء الله. وشايفين اللون جميل وذهبي وموحد؟ ده نتيجة ان احنا مش بنضيف توابل لونها احمر شوية في البقسماط الاخير. هنفتحها كده مع بعض. شايفين؟ بجد كان مقرمش جدا. احلى حاجة اصلا في البانيه ان هو يكون مقرمش من بره وطري كده وجوسي جميل كده من جوه، ويكون الكفر بتاعه متماسك كده وماسك نفسه. مش نيجي ناكل البانيه نلاقي الكفر ساب قطعة البانيه وكل حاجة بقت مستقلة لوحدها. ما شاء الله كان جميل جدا. شايفين؟ متماسك وكان سخن جدا ومش قادرة امسكه. احنا كده خلصنا وصفة النهاردة. يا رب الوصفة تكون عجبتكم. هستنى رأيكم في الكومنتات، وما تنسيوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. أشوفكم على خير مع فيديو جديد ووصفة جديدة. مع السلامة.